المعنويات راهي مليحة، رانا نوجدوا كما قلت المباراة تاع الغد. عندنا اخر حصة تدريبيه، ان شاء الله غدوه نكونوا واجدين. ان شاء الله. carton jaune رامي، ما تخممش في العقوبة الالية، يعني تلعب librement؟ Bon، c'est vrai، y aura هذيك la petite gêne وين لازم ناخذ حذري. Après voilà، ça reste un match de foot، donc je vais me donner à fond. رامي، عدة عوامل راح تكون ضد المنتخب الوطني في مباراة بوركينا فاسو: درجة حرارة مرتفعة، رطوبة عالية، إضافة إلى تواجد جمهور بوركيناوي، حوالي 20 ألف مناصر هنا. كيفاش حتعاملوا مع هذه ماشي اول مره راح نلعبوا على الساعة 2 ولا 3 زوالا، donc je pense والفنا بالمناخ هذا. بعد فيما يخص الانصار ما شكيتش فيها مشكل ولا، parce que ما بديناش البارح، لعبنا تاني في des terrains difficiles، في des climats difficiles، وين les supporters كاع كانوا contre نا، ça a passé، donc ان شاء الله خير.